محدش يعديني يا اولاد. انا لسه ما قلتش. يا عم انت في حاجه في دماغك؟ لا بس يا عم. السلام عليكم. سلام. يا ريس هبص بصه كده بعد اذنك. الجنس هنا اللي عايز تبص عليه. عايز جنس؟ لا انا لا فيست. فيست؟ تعالى بص على الفيستات دي. ماشي هبص على الحاجات دي بس الاول. ما دي تطبيقات. دي التطبيقات؟ بص على اللي معروض عشان دي التطبيقات بتاعتها، فاهم؟ تمام. ده الفيست. بص في اللون الابيض منه. هتشوفه؟ بعد اذنك اشوفه. بس ده ميديم. اجيب لك اكبر؟ يا ريت. استنى اجيب لك اكبر. خد قيس ده. مش قيسه. تمام. جربه جوه. ماشي. هنشوف الدنيا الوقت. ده تمام قوي ده. ده تمام قوي ده. حلو قوي عليا. حلو ده؟ زي الفل. بص في المرايه ده من بعيد برضه. حلو انا احب الحاجه قصيره يعني. قماشه حلو عليه. تمام. بس البس له تيشيرتات سودا بقى كده. انا هظبطه بقى. ده بكام ده يا اخويا؟ الله يخليك. الله يكرمك. بص حاجه عليه تاني؟ لا هو ده حلو قوي. ده بس؟ تيشيرت ولا؟ لا زي الفل ده 100 100. ده عامل كام ده؟ ده يبقى عامل 350 بس. والخصم؟ ده هو معمول عليه عرض. عرض؟ والله بس 450. بس انا العرض اللي انا اعرفه جاي على هنا غير كده خالص. ايه العرض اللي انت جاي عليه؟ ان انا اخد فيست وانت تاخد ده. ده؟ فاهمني؟ بعدين بقى بس نبدل. مش انت عامل عرض اللي ياخد سعر. مش انا هستفاد ايه بده بقى؟ مش مستفاد حاجه. انت هتديني بتاعك هتاخد اللي عندي بالظبط. ايه بقى؟ ما احنا اتفقنا. مش احنا اتفقنا ان انت عامل عرض يا باشا؟ عرض سعر مش عرض تاخد حاجه وتجيب حاجه، فاهمني؟ لا بس انا لما دخلت من المحل هنا على اساس ان انا اخد على اساس انك عارف يعني العرض ان انا اديك القديم واخد الجديد. انا بقى مستفاد ايه من القديم؟ هو بالعقل اخده اعرضه ابيعه يعني؟ يا باشا مش بتاعتي. ده عاجبني ده. هو ده عاجبك. ده بقى العرض بتاعه سعر، مش اللي انت تديني الفيست بتاعك وتمشي بتاعك. لا كنت قلت لي بقى من الاول انا بقول لك ان العرض سعر. يقول لي سعره قد كده. من الاول معلش. العرض سعر. العرض سعر؟ لا يعني بس انا 450 350. ماشي. انا هاخد ده. طيب ده ب 600 جنيه. خد مني الكلام. انا مالي بالوقت 600 جنيه. ما انت هتديني الفرق يا بيه. انا اللي هديهولك؟ طبعا. مفيش يا عم الكلام ده. مفيش ازاي؟ انا هديك فرق بتاع ايه؟ انا هاخد ده بتاع ايه؟ ده بتاعك انت يا باشا. ما انا عارف. انت عارف ايه؟ ما انا عارف ان ده بتاعنا. ما انا جيت دخلت قلت هاخد ده وهديك ده. خدت بالك؟ وهات مثلا ايه الفرق بتاعه يا عم؟ حاجه بسيطه. بجد والله العظيم؟ انت فاكر ايه؟ ما انا بتكلم بجد يعني؟ ايوه يا باشا بتكلم بجد. انا هاخد ده اعمل بيه ايه يا باشا؟ يا بس اتصرف ده فيه. سعر. اتصرف فيه. خد بس. انت رايح فين يا عم؟ ده حاجه وده حاجه. ده تديني حقه وده بتاعك انت تمشي بيه تروح. انا مالي باللي انت بتتكلم فيه. طب خد ده. هقول لك انا مش هاخده. خد ده ب 50 جنيه. وبعدين يا عم انا مش عايزه اساسا. انا مش عايز اخده. طب ما ناخد ده ب 50 جنيه. خد. طب امسك كده. هقول لك انا هاخد ده انا ب 50 جنيه. يا عم هو ب 350 انا عامل عليه عرض. انت هتديني ده اعمل بيه ايه بقى؟ انا ده انا هريحك والله. هريحك. ثواني. ده بكام؟ 350 جنيه. خلي ده بس عشان ده بتاعك. ماليش دعوه باللي انت بتقوله. لا ما انت خدته مسكته في ايديه خلاص. فاهمك. امسك ال 10 جنيه دي. امسك
كده حبايب اهو. يابا والنبي الله يبارك لك، انت جاي تهزر وانت جاي تقول ايه؟ ما فيش الكلام ده يا ابويا، انت اديني حقي دوت وتاخد ده وتمشي. طب خد 15 جنيه. يابا ما تتعبنيش والنبي الله يبارك لك، بقول لك ده ب 350 جنيه، ده طب. بتاعك تاخده وتمشي. ماشي. طب انا خدت يا عم الاثنين، خدت ده. خد الاثنين ايه؟ اه ده اخدت. بتاعك انت. ماشي انا انت ما خدتوش هاخده برضه. مني. طب خد امسك انت كده. اديني حقي ده. طب امسك بقول لك كده. يا رياسة، طب هريحك صدقني هي هريحك. مش طالبه ايه اللي تاخد طب ده؟ بص، انت طب خلي هنا رهن. رهن. اه وانت هتعمل ايه بقى؟ على ما اجيب لك 200 جنيه مثلا لا ولا انت سيبه وروح هات فلوس تعالى. اسيب ايه؟ سيب الفيست. لا يا باشا انا لبسته خلاص شكرا. بجد والله اه طبعا تتكلم ده شكله جامد. لا بس لا بس. عيب لما تقل. انا لا زبونك بس انا يا عم زبونك زبوني هات انا حقه. مش انا زبونك. انت زبوني انا مش انا داخل زبون. انت زبون يا عم. الله ينور فوق عليك. دماغي. الله يبارك لك. ماشي. تسلم لي دماغك. ماشي. يبقى خلي ده بقى هنا. ده بتاعك يا حبيبي، انت تاخده تسيبه وانت اديني حقي دوت واللي انت عايزه اعمله. ماشي يا باشا ده واخده عرض. عرض بتاع ايه يا ملكان؟ اسيب لك جاكيت، اسيب لك جاكيت واخد ده. ده 100 100 عليا. ماشي يا باشا والنبي العب طقميه بس. حلو. العب بس عيب عيب ما تقلعونيش. يا عم ده في العب، محلك. انت جاي تهزر. يلا العب بس يا ابويا والنبي الله يبارك لك. بقول لك اه انا في بس. محلك عيب. يا عم ولا محلي ولا محلك، اديني حقي دوت وخد ده وامشي، لما تسيبه وتمشي يا عم. طب امسك. بس تفضل امسك ولا ما امسكش يابا والنبي الله يبارك لك. استنى استنى بس. انت استنى يا محمد. تعالى يا عم شوف ده يا عم. ده بيقول لي صلي على النبي يا هندسه. دخل هزك. انا دخلت. لا انا بقى اتكلم. ماشي انا سبتك انت بقى يا عم تتكلم. تتكلم في ايه؟ ده عايز يديني ده. استنى بس. قول طيب. انا داخل هنا المحل ده عرض. ايوه ماشي. انا المفروض اخش اقول لك لو سمحت انا عايز فيست. ماشي. تقول لي بكام؟ ده كان بقد كده تمام. وبقى بقد كده. اللي باعتني هنا يا باشمهندس ده دلوقتي. انا ماليش دعوه بقى. مالكش دعوه، ايه اللي انت مالكش ايه دعوه؟ بس اللي حصل؟ بص انا دلوقتي امسك ده. انا دلوقتي خدت ده بدل ده بديله 15 جنيه. اللي هو ازاي بقى؟ اما انت هتاخد ده. هاخد ده ايه؟ لا انت خلي ده معاك. ايوه العب ده يا ابويا. 350 جنيه. لا والله عشانك انت مش عشاننا، اقسم انت بالله. ازاي انت بقول لك واخد عليه. حاجه جديده هتديله 15 جنيه ازاي؟ ما هديله دوت. ما ده لا، 600 جنيه. ده بتاعك ده هحطه لك في لا، عامل شنطه تاخده ازاي؟ وانت ماشي. ده جاكيته اصلي ده ولا دي ايه؟ فاهم؟ جاكيته ده أصلي؟ حاجه لا لا جديدة لا انت حاسب لسه ده من مشتريها. ايطاليا يا بيه. ده من ايطاليا؟ اه من ايطاليا. انت مش قد عم الماركه النبي بتاعته. الله يبارك. وحياة النبي ادوله ماشي. ايه لا ده بقى؟ طب ما انا هقلعه ليه يا بيه؟ بقى. معلش طب ادفع ثمنه. يا باشا ما هو ثمنه الدفع يا جدعان وهقطع لكم مره. 15 جنيه دي ايه ال 15؟ طب ده 20 عامل 20 350 جنيه. ايه هديك- ده؟ النبي احنا ده بتاعك عندنا انت أكل عيش، فاهم؟ ده هديك بتاعك 20 انت. جنيه معلش. يابا وحياة النبي وحياة النبي عشان بص. بص حلو والله يا قمر. 100 100 ما هو خد ده. امسك ده طيب. امسك ده. يا عم بص وحياة النبي. تعالى يا باشا. تعالى انا هقول وحياة النبي لك. انت راجل كبير. انا هقول لك العب بس الفيست ده كده وانا هقول لك على حاجه. انت جاي تهزر ها؟ شوف بقى ابراهيم الراجل ده بقى كده. ده جاي يدي بص يا بيه. جاكيت قديم اديني وجاي ياخد الجاكيت. صلي على النبي. قول له تاني كده. هقول له هو قول الله. له طب انت كده تاني. دلوقتي انا دخلت المحل ده عرض. كلام سليم. اول ما دخلت عرض جيت سلام عليكم وعليكم السلام. الجاكيت ده بكام؟ انا قسته. ده بكام؟ قال لي دوت ب 350 جنيه. قلت له بس اللي باعتني هنا كمل الكلام. ماشي. اللي باعتني هنا قال لي ايه ده عامل عرض. ماشي. انا لو كان قبل ما اقيسه كان قال لي العرض كذا. يا عم انت ما سالتني عشان اقول لك العرض كام. انت دخلت قسته بقول لك سعره، بيقول لي ده خد دوت. بياخد ده وبيديله ده وبيديله 15 جنيه. بيديني ده وبيقول لي انا عايز فرق كمان مش هاخده عشان جاي من ايطاليا. جاكيت وقصه عامله فيست. جاي من ايطاليا ده يا بيه. ايطاليا اهو بص. ولا ايطالية ايه ولا ايه الدنيا؟ اشوف بص. ده بجد والله. ايطالية ايه بس تعال كده. بص. انت جاي منين انت ولا تبع مين انت؟ دخل يشغل دماغه. فين وريني بطاقتك امسك كده يا ابني. هات يا عم. تبع مين انت؟ هقول لك انا. طب هقول لك يا قول بيه. على طول انت لسه هترغي. ايه ده مع مين انت يا الله عم؟ الله. ليه يا جدعان عيب. نادي يا ابني الناس من بره كده. يا ابني عيب. اديني الفادي من بره كده. يا حبيبي انت عيب. منين يا صاحبي؟ انا من هنا يا عم. منين من هنا؟ ما شفتكش انا قبل كده. انا من المحل. اقعد كده بس على حيلك كده. شغل دماغك على الواد. اقعد. انت منين يا؟ انا من المحل. ايه؟ من المحل. محل ايه اللي منين؟ المحل ده. ازاي يعني منه انت؟ يا باشا انا مش دخلت انت هنا. منين؟ انا من هنا من المحل. منين من والله هنا؟ عليك. تبع مين انت؟ اسمع. شغل دماغك على هقول الواد. تبع لك. مين انت؟ ايه؟ تبع مين؟ انا تبع المحل. انا داخل المحل. ايه داخل المحل؟ محل ايه اللي تبع؟ بص هقول لك على حاجه. قول لي على حاجه. الراجل ده انا دخلت اخد منه فيست. ماشي. قالوا لي عرض تسيب القديم وتاخد الجديد. هو ماسك في خناقي ليه؟ وانا غلطت في ايه اصلا؟
عم بص ازاي القديم انت يا عم داخل عرض تشتري ايه يا عم حاجة وبتاع جديدة؟ إيه؟ وبعدين يا عم انتوا- انت بتتكلم ازاي؟ وبعدين- انت كلمنا انا هنا زي ما بكلمك. وبعدين انتوا يعني انتوا كترتوا عليا عشان انا يابا لا، قطر عشان انت نصاب. اه ما قطر ايه فهمنيش. انت لسه ما انا شفت كنت حاجة؟ هديله 15 ده انت هتشوف جنيه ايام سودا هنا. كنت هديله 15 جنيه 15 جنيه؟ اه. انت عبيط يا ابني. خلاص يا 20 مع يا عميل. عم انت راجل كبير والنبي ايه بس لو انتوا تضربوش يا عم. وبعدين بقى طب بعدين؟ ما مش هينفع كده. انت تبع مين يا ابني ولا انت شوف يا ابني بس تبع مين دخلوا- ده اتصل لنا دخلوا البروفة دي. هقول لك على حاجه هقول لك على حاجه هقول لك على حاجه بس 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 كده بس اخوهم كده. بس هقول لك على حاجه كده تعالى بلا بروفا بلا بتاع خش. بس هنا خلاص خش يا عم هنا اهو. هقول لك حاجه صلي على اه، النبي صلي على النبي السلام. هوريك حاجه بس هوريكم حاجه حاجة والله ايه؟ والله هوريكم حاجه قول على طول. هوريكم حاجه حاجة ايه؟ تعالى تقول. تعالى بس تعالى تعالى بس والله هقول لك انا اسف انا اسف كاميرا ايه بعدين لما حل وبوظنا الدنيا وخربنا الدنيا. حقك عليا حقك عليا حقك عليا حقك عليا موافقين نذيع بس يا عم. موافقين نذيع يا شباب بس هتدفع حاجة. بعد اذنكم ندفع حق البيست هتشتريه ندفع حالا دلوقتي. نادر يا عم الحاجه دي. قول بس للكاميرا باي باي موافقين يا رجاله زيها يا عم. انا اسف زيها يا انا عم. اسف ليكوا يا جدعان ولا ايه؟ انا اسف